السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم رانا في واحد المتاجر أخرى جديدة، متجر يسمى Menards، هنايا معروف في أمريكا، يعني تقدروا تلقاو فيه أشياء كثيرة كثيرة، ولكن منها يعني صوالح تاع المنازل، بناء المنازل، les plombiers، هاد الصوالح يعني تاع اللي يحتاجوهم. هذه هي. خلونا نشوف. مثلا نشوفوا هنايا راه كاين معدات مختلفة، يعني معدات كهربائية راكم تشوفوا. يعني أنا حتى أحيانا ما نعرفش واش هذه المعدات يعني مختصة. يعني كاين مثلا تاع الأعشاب، تاع كل الأمور اللي ما تخيلوهاش متعلقة يعني بالحرف وكل شيء، لانه الحرفيين، مغلب الحرفيين يجوا هنا. شوف مثلا تاع ال nettoyage هنا، شوف هاد واحد الصوالح يعني ماشي ال domaine تاعي، mais شوف راكم تشوفوا. شوف هنا تاع هادو يحتاجوهم حرفيين même يعني في المنازل. يعني كاين وحدين تاع الثلوج، matériel تاع الثلوج. راكم تشوفوا، يعني même هنا في البلاد هذه نقولها البالة هذه تاع nettoyage، يعني تاع الثلج ولا اي حاجه. هذه يعني هذه ال and ice، يعني ال ice تبغي يعني يكمل على ال ice، يعني ال ice راه واعر، يعني ممكن تزحلق فيه ويؤدي لمشاكل بزاف. شوفوا هنا يعني معدات تستعمل تسهل المأمورية. شوفوا هنا مثلا معدات تسهل المأمورية، مثلا هادو دير فيها يعني صوالح، يعني ممكن يستعملها الحرفي وممكن يستعملها الخاص، يعني واحد خاص عنده بيت ولا يعني. شوفوا يعني مختلف، راه كبير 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 كبير، وما فيش غير المعدات الحرفيين فقط، راه فيها معدات كثيرة. يعني هذا عاودك نفس الشيء. شوف يركزوا بزاف لأن المنطقة ثلجية. ال and ice هذه يعني يكمل على انه ال ice خطر كبير، يعني يجعل ممكن يؤدي الاشياء تدي لحتى المستشفى، يعني التزحلق هذا. يعني غادي تلقاو امور كثيره كثيره كثيره، كيما هنا les tuyaux، كيما تاع البلاد، مثلا les tuyaux تاع البلاد. يعني شوفوا يعني متطورين في هذه المجالات، شوفوا يعني الانواع كثيره. يعني هذه les produits، كلشي les produits هادو كيما نقولوا حرفيين ادرى بهم. يعني شوفوا حتى من الجهه الاخرى، يعني اذا حبيت اي شيء اروح ل Menards، يعني يتعلق بحاجه تاع الدار ولا. يعني شوفوا، يعني شوف هنا وكاين الناس اللي تساعد هنا، تنجم تسقسيهم حتى زعما الا ما عرفتش. هذه حاجة مليحة. يعني هادو تاع الحشرات، مثلا اذا كان عندك حشرات في الدار ولا كان مثلا هذا كل يعني كل les produits، يعني ما تقدرش تصور les produits اللي كاين. يعني وما قلت ونعاود نكررها، هذه ماشي تاع ما تتعلقش بالصوالح تاع البيت. شوف الساطور يا خلاطة صح. شوف شوف شوف، يعني هذا في حدود 32 دولار، ولكن شوف الجودة تاع هذا 21 دولار. شوف الجودة تاع هذه مثلا جهة الخشب، شوفوا الخشب والأنواع ولا ما يعني أسعار مختلفة. شوف هذا 14.99، 14.99. يعني شو هادو مانيش عارف، يعني الحديد يعني كاع كل المعدات اللي ما تصورهمش راهم هنا. شو هنا يعني حتى البناء هذه. مثلا شوف ندخلوا الاواني، كاين واحد الاواني ولا لا، je sais pas. هادو اواني منا. يعني هاد ال domaine شوية لابد يكون فيه مختصين. يعني هادو صح امور تاع اواني، امور كاين تاع يعني هو ماشي مجال كما قلت. شوفوا هنا يعني les cadeaux، ال gifts، يعني تبغي تزين المنزل تاعك، هادو صوالح يعني تاع البناء وكل شيء. يعني راكم تشوفوا صوالح تاع مختصين وحرفيين. يعني فيه ليلين بزاف ما غاديش نقدروا كاع نغطيو يعني، ولكن خلاصة القول يعني هذا المجال يعني تاع حرفيين تاع هذا faïence، كاين انواع بزاف كثيرة يعني تاع carrelage وال faïence. شوف هنا مش عارف هادي يبان لي peinture، هادي la peinture. هنا les produits هادو antifreeze، زعما يذوب هذاك الامور تاع في السيارة يستعملوها، خاصة les produits تاع السيارة كي تكون جو بارد، لانه منطقة مينيسوتا باردة بزاف، دائما هاد les produits غادي تلقاهم. انا نشوف الاسعار يعني ودايرين لك les photos يعني كيفاش يعني الشقة تاعك غادي تبان. وهذا هو ال produit. على ال floor والارضيات يعني تاع les appartements هنا في امريكا. شوف يعني هنايا شوف اللي بغى يدير يعاود الارضية تاع l'appartement ولا الدار تاعه ولا هادو des produits هادوك مختلفين، les colles تاع انا هادي جهة تاع ال flooring، يعني الارضيات تاع شو هادو كاع هاد الاجنحة كاع تاع ال flooring، يعني تاع الارضية، مختلف الالوان مختلف. من الصغار الحجم الصغير. يعني هادو تاع les fenêtres ال windows كيفاش يبانو. تبغى تبدل، كاين بزاف les tapis، يعني امور كثيرة. هذا راه store كبير هذا. على طابيات. اللي راني غير في لافين، ما اللي تودي تحت راه تلقى حتى مواد الاكل وهاد الصوالح، يعني اكل ماشي بدرجة كبيرة، ولكن تلقى مواد الاكل، تلقى les lampes، تلقى الصوالح تاع électricité، كل الحرف يعني البنائين، électricien. يعني هذه فكرة جيدة، يعني نتمنى في الجزائر نشوفوا هذه الفكرة، يعني store كبير فيه كل شيء يضم كاع الحرف. هذه هي، شوف يعني يجي électricien يجي هنا، يجي البناء يجي هنا، يجي الخاص واحد عنده دار يجي هنا، يعني كل الناس تبغي تشري مانيش عارف، je sais pas، حاجة تاع les lampes، تشري حاجة تاع الماكلة، حاجة وان لا ما درجه اقل، يعني هذا اي حاجة تلقاها هنا. ومتعه المشاهدة يعني لما تشوف هذه الامور تلقاهم. شوف هنا les produits، كل les produits تاع les voitures تاع. نشرب في بالها même بالات صغار، يعني الحفر، امور الحفر. شوفوا هنا هذا عند ايس، راني نشوفه قوة هنا. كراسي كراسي، شو هالكراسي. دخلنا الجهة تاع امام المنازل، العطل. شو انا حطه انا هذا راه 269 دولار. شو حطه في البيت مريح، يعني كراسي قاعدة عائلية. هذه جهة تاع كراسي والاستمتاع. شو أو يعني نحاول ما قدر الاستطاعة يعني نعرفوا يعني بهذا، يعني راهم دايرين تخفيضات هائلة. هذا 129 دولار، يعني اللي عنده بيوت يقدر يطلبه، يعني ولا يروح ما مش عارف، je sais pas، منطقة سياحية ولا حب يطلب يعني روحه. يعني رانا دخلنا حتى في المناطق هادي les fauteuils، رغم ان هاد كيما نقولوا ماشي اختصاص تاعهم 100%، تلقى الحالة شوية غالية هنايا. كاين les stores واحد اخرين اللي شوية مختصين في هاد يعني ال fourniture هادو تاع مثلا هذا 499، يعني غالي كي نشوف شوية ال prix مقارنة ويعني جودة عالية. شوف طلعت هو تحت ال cap هنا، يعني même هنا قاعدة عائلية. فالأمور أنا نفضل يعني les stores واحد أخرين. هما تاع عملية القعدات يا خوتي، الشواء ولا باربيكيو. هذا شوف هذا راهم دايرين له 279 دولار. هذا 399، هذا 549. شوف لكن طويل بزاف، يعني وفيه يعني des systèmes ما شاء الله. هذه هي، شوفوا اللي هنايا، شوف هذا ما شاء الله هذيك جودة عالية. هذه الأمور اللي مختلفين الأسعار. هذا شو هذا فيه trois étages 799، هذا فيه trois étages. اشوف راه les stores كبير بزاف، من يبان لكم راه بزاف، راه هذا هي جهة واحدة، يعني فيها الجهة حتى تاع les fleurs، يعني بزاف. هاو يكمل هي الصودا، راهم يعمروا في الصودا. علاش قلت لكم كاين، المواد حتى المواد هذه تاع الغذائية وكل شيء راه كاين هنايا، ولكن يعني بالمعنى الأول هادو يهتموا بالحرف. شوفوا les ماطويات تاع الحرفيين، هادو كلهم تاع شوفوا هادو كلهم تاع حرفيين. شوفوا هادو كلهم تاع حرفيين. هذا. هذا. الجهة تاع الحرفيين، les lampes. هادو تاع الخدمة، même هادوك السبت تاع الخدمة اللي يخدموا يعني في العلا، يعني في الأماكن المرتفعة. هادو تاع ال matériel، يعني اللي ترفد ال matériel. ها. يعني انا ماشي مختص، ولكن هاد الامور راهم واضحين هادو. يعني انا الامور ما تفهمش كاع الدور تاعهم الا اصحاب الحرفه. علاش قلت لكم يعني اصحاب. يعني هنا ندخلوا في الجهة تاع يعني الجهة تاع حاشا تاع الطراش وهاد الصوالح. يعني شو منا تاع الماكله، يعني اللي دير فيهم الماكله، صوالح دير فيهم الماكله. يعني امور كثيرة كثيره. يعني هادو امور يعني تستعملها. الجمع هنا تاع ال papier تاع يعني الانواع كثيرة هنا. Excuse me. تشوفوا يعني هنا تاع ال nettoyage تاع كيما يقول لك حنا في البلاد باليات تاع كذا التنظيف. هادو ال matériel تاع التنظيف هادو. هادي شو الله يبارك شحال طويلة، يعني تسهل عليك الخدمة. هادو كاين منتوج محلي يعني تاع الشركة. شكرا. ندخلوا في l'étage، مازلنا في l'étage التالي، رانا في جهة واحدة أخرى كاع الناس راها تعمر تشتاكي من هيه les ventilateurs السوايع. دروك دخلنا في الديكور تاع المنزل، رانا في الديكورات، يعني في الديكور تاع المنزل، les accessoires هادو تاع المنزل وكلشي. شوفوا مثلا انا ننصحكم باش اللي هذا يقدر يجي لهاد الاماكن، سعر معقولة، حاجة مليحة، تشري حاجة مليحة. شوف voilà voilà les accessoires منا الات تريات كيما نقولو حنايا، باش نسهلوها لغتنا الدارجة كيما يقول لك. انا حتى التريه ما نعرفهاش بال English لانه ما نستعملهاش هاد الكلمة يوميا، مو فاهمين يعني واحد الكلمات يعني نصحاب الحرفة، راكم فاهمين. شوفوا كاين انواع كثيرة، 99 دولار، 100، يعني كانت الصوالح هادي تشريهم مرة واحدة، راك فاهم، تبقى تبدلهم من lampe يعني اذا انحرقت ولا هذا ما هذه هي. هنا راكم تشوفوا يعني انا je fais le maximum باش يعني الناس راه قاعد ستوبي parce que بداية النهار هنا، يعني خدامين، الناس تخدم هنا في امريكا يا جماعة، كي المراة كي الراجل، الناس يخدموا. هذه هي اللي نقولها لكم، ماشي ما نخدمش هادي وما نخدمش هادي، الناس راه تخدم، راه صابحه ستوكي في السلعة وكل شيء. هادو هما تاع مواد التنظيف، هادو كاع راهم هنا مواد التنظيف. هادو كاع راهم مواد التنظيف. هذا هو الصف الأخير. يعني رانا بزاف بزاف راطينا بزاف. شو هادو كاع مواد التنظيف هادو يا جماعة، سوا ال voiture سوا البيت سوا شو من هي هواتيد تاع القش، يعني les vêtements clothes، يعني كل شيء. هذه هي. وهنا les cashiers، هنا وين يخلصوا الناس. هذه هنا وين يخلصوا. العفو تاعها كبير بزاف. تشوف هنايا هادو مفاتيح تاع les voitures تاع هاكو. بس. تقدر تشريهم في boîte وحده، تقدر تشري بالوحدة. هادي يا خوتي شوفوا، انا درت لكم لمحه خفيفة فقط لانه الفيديو يستاهل وقت طويل جدا. هذا store كبير بزاف، ولكن اللي يجي لامريكا ولا في امريكا، صح، اللي في امريكا معظمهم يعرفوا، ولكن اللي راه في امريكا يقدر، اللي راه جاي لامريكا يقدر يزوره ويدير لمحه فقط، يعني ماشي بالضرورة يشري، يدير لمحه يشوف ال prix. هذه هي، هذه كاع جهة واحدة اخرى هذه. المهم خوتي، تهلاو في رواحكم، ان شاء الله الفيديو انا نال اعجابكم، وما تنساوش تعاونونا في القناه تاعنا. احنا خدمة لوجه الله، هاد المهاجرين اللي راهم جايين وكل شيء، هذا ما كان، لا ناقة لنا ولا جمل، دائما نقولها. تحياتنا من امريكا والى موعد لاحق.